6 مشروبات بتكافح نزلات البرد والسعال الحاد. وفي فعلا مشروبات كده؟ ايوه طبعا. المشروبات اللي هنقولها دي في الفيديو بتاعنا النهارده هي مفيدة جدا لمكافحة نزلات البرد في فصل الشتاء. من اولى المشروبات دي واهمها طبعا هو مغلي اوراق الجوافة، لان اوراق الجوافة بشكل عام بتحتوي على عناصر مضادة للفيروسات والبكتيريا والفطريات وفعالة في علاج السعال. كمان معانا مشروب العسل بالليمون. العسل بالليمون بيساعد في علاج السعال وطرد البلغم. كمان مشروب الزنجبيل مفيد في حالات السعال المصاحب لنزلات البرد. كمان الزعتر غني بفيتامين أ وفيتامين ج، فبيساعد على التخلص من نوبات السعال. كمان مشروب اليانسون بيعمل كملطف ومهدئ للسعال وطارد للبلغم، وبيساعد في علاج الزكام، وبيساعد كمان في أزمات الربو. كمان مشروب العرقسوس من الشاهوش بيحتوي كمان على عناصر مرطبة وملطفة للقصبة الهوائية.